بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم إن شاء الله نشوفو كومون رياليزي une étude d'assainissement. D'abord, on a un levé topographique, on a un petit plan de masse. C'est un exercice à d'abord. هذا l'exercice راهو مخدوم فوق ان امنتي اللي ديرنا جوليناه. الامنتي رانا جوليناه، لازم يكون نعاودو نجوليوه. وعندنا لي بروف دو نيفو. نشوفو هنا هذا l'exercice درنا لي بلوك هذو باراليل à لي بروف دو نيفو باش ميكونوش كاين ليتيراسيون بزاف وما تكونش كاينة اون فورت دينيفلي هكذا باش نيفيتيو لي فوال. أول حاجة واش راح ندير، راح نجولي لي بروف دو نيفو ونبدا على بركة الله. بعد ما خرجت هذه لابار دوتي هذه داسينيسمون، خرجناها من كوفاديس فيرتي افيشي لابار. حنا أول حاجة واش راح نجي نديرو، نخشيو لي امانتي تاعنا، نخشي نكليكي في هذه ونزيد في هذه ونقولو اوكي. نجو كذلك هنا نشوفو البيبليوتيك نتاعنا، نديرو بارامتراج فيما يخص لو ريكوفرمون نتاع لا بيز بليس لا بروفوندور تاع الفيلدو. نشوفو لي كونترينت تاع لا بي، نشوفو هاذو راهم مريقلين من المرة اللي فاتت كيتي وشفناهم في لا فيديو اللي فاتت كيتي. نجو لهنا on va créer un nouveau projet. حنا البروجي تاعنا هذا نجو نشوفو هذا الكوليكتور وي كيف نباسيوه معنا. نجو نبداو موديفيو هذا نسموه بريمير. هنا بريمير نديروه 135 حابين بالبيطون ارمي 135 800 ديامتر 800 و لو ريغار 1000 او بلوفيال او بي. هذا نزيدو نفاليديو وناجوتيو. هذا سي بريمير لي درناه، دوك ناجوتيو بريمير لو سكوندير 1 و سكوندير 2. هادو لي طرونسون غادي يتبرونشيو في هذا الريغار. نزيدو واحد عاوتاني واحد هنا نسموه سكوندير. هذا 135 400 والريغار 1000. نقولو فاليدي. نزيدو كذلك ان تروازيام سكوندير تيري 2. كيف هنا 135 400 والريغار 1000. نفاليديو ونولو عندنا هنايا بريمير سكوندير 2. هذا بريمير هنا من لامون لافال. وحنا عندنا هنايا سكوندير 1 و سكوندير 2. اوكي. نشوفو هذا سكوندير 1 وهذا سكوندير 2. نضرب ا جون. نبداو على بركة الله نشوفو، نبداو نحوسو على كونديت تاعنا البريمير. نبداو البريمير هنا، نبداو على بركة الله. عندنا ريزو بريمير تاعنا تاع 800، عندنا لو ريغار اون فا كريي. نبداو نبيكيو في لي ريغار تاعنا. هذا بريمير ريغار 1000 وعندنا كاناليزاسيون 800 من لامون لافا. ونجو لهنايا بروميير ريغار، دوزيام ريغار، تروازيام ريغار،
quatrième, cinquième, et le sixième, c'est le regie. Regie Tana. Regie André Oki. ديزومي وأنا نشوف البروجي قدامنا هنا فاليدي. عندنا ريوغار نيميرو 6 هو لو روجي تاعنا مونسيونيوه خرجنا هذا. نشوفو لي كود هادو هنايا خرجو اوتوماتيكمون لأننا خشينا دير ديبي في البارامتراج درنا TN-MNT. الوغ أنا أول حاجة نجيو نكريو الفيلدو تاعنا البروفوندور تاع الفيلدو نعرفو بلي لابيس تاعنا تاع 800 صافي 80 سنتيمتر نزيدو 80 سنتيمتر تاع ريكوفرمون ونديرو ابيبري 1 متر 70 ولا ونشوفو خرجنا ريكوفرمون لاباس نجيو نديرو موان دو هنايا نشوفو بلي ريكوفرمون 0.46 صافي هنا باش نجيو نديرو موان 0.4 كاريمون موان 0.4 نشوفو ريكوفرمون لاباس بيه هنا من لا بروفوندور 2 متر 7 2 متر 17 تاع الريغار نيميرو 2 سي بون. نجيو ريغار نيميرو 2 فير 3 2 فير 3 هنا من 2 ل 3 هاي لا فلاش 3 نجيو ديريكتومون نكتبو موان 3%. شوفو واش كاسكو لا دوني عطاتلنا 1.39 1.42 سي بون. هنايا نجيو كيف لهنايا نمدو لابونط من 3 ل 4 سي موان 2 ولا موان 3 نشوفو بلي عطاتلنا 2.56 و لابونط موان 3 كنديرو هنا موان 2 شوفو واش تعطينا عطاتنا 1.38 2 متر سي بون. نجيو كذلك لهنا نمدو لها موان 3%. شوفو واش تعطينا سي بون 2 متر. نجيو كذلك لهنا نعطو لها لابونط 2 موان 2% ولا 3%. شوفو الكوفرمون قليل هنا 3%. هنا واش لازم لنا هنا لا شوت تاع الريغار نيميرو 5 نديرو لها اون شوت دو الوغ تاع 0.80 سنتيمتر. شوفو واش طفلنا هنا 80 سنتيمتر نديرو اون بونط تاع 3%. نشوفو 3% جاتنا لاباس بها والحمد لله. ليكزيتوار نشوفو لاباس به ونديرو اوكي هنا ونجيو نديسينيو. الوغ الاخر تاعنا هنا لا ريكاب نشوفو لا ريكاب ونشوفو لي بونط تاعنا لي بونط ها موراهم ريكوفرمون ها هو راه فيريفي ريكوفرمون تاعك سي إلي موان دو 80. نشوفو لي إكس لي زيغريك لي زاد كطونطون فيلدو تاعنا اونطري إي سورتي لا بروفوندور ماكسيمال نيميرو دو ريغار إكسيتيرا. نجيو لهنا حنا بور ديسيني لو بريمير تاعنا واش نديرو كاناليزاسيون on va cliquer sur l'axe. L'axe ça vient هنا toujours 1000 et 100. Voilà. Plan de comparaison, la valeur imposée c'est 35,78. Ok. On a من l'avant. Ok. ونجو نديسيني وهنا على بركة الله نشوفو ريغار 1 2 3 4 5 ونشوفو ريغار 5 اللي قلنا نديرولو اون شيت تاع 80 سنتيمتر هي هذه يهبط وعندنا لابونط راه سيفيزامون لاباس بها. حنا نقدرو نجيو نديرو هنايا هنايا اشنو تيرا ناتوريل ونجيو نسوفغارديو. هذا بالنسبة للريغار نيميرو طرونسون بريمير. نروحو دوك للطرونسون تاعنا سيكوندير 1. دوك نجيو للريزو سيكوندير تاعنا كريي أنا سيكوندير 400 ريغار 1000 لامون لافال. اوكي. وهنا رانا مقيدين بالريغار لاكور تاع الريغار هذا. نحبو نجيو لهنايا نحبو نكليكو فيه برا وعندنا لا ليبرتي كيفاش لو شوا تاع البرونشمون تاعنا. نجيو لهنا دي بريفيرونس. اوكي. نجيو نعطيلو هنا نجيو نشوفو الريغار تاعنا الأول والزاوية الثالث نفاليديو.
la profondeur, نعرفو بلي 400 plus 80 سنتيمتر هذه 400 plus 80 سنتيمتر تاع recouvrement 1,20 حنا نديروها 1,30 ونشوفو أنا نشوفو 85 سي بون لا بونت هو 1% تعطينا recouvrement لاباس بيه لا بروفوندور لاباس بيها تاع الأن 8 نجو لهنا ونشوفو دعوة راهي واجدة مخدومة نروحو أوكي نجو نديسينيو كاناليزاسيون تاعنا تاع سكوندير 1100 لامون لافال أوكي ونجو لهنا هذا هو تاعنا عندنا دو روغار ان 7 ان 8 ان 3 ان 7 هذا ان 8 ان 3 نجو سوفارديو سوفاردانا لاباس نستيكيوها شوية نجو نخدمو دوكا سكوندير دو كريي دو كيف هنا روغار نعمل لافال اوكي عندنا ان سول روغار هنا يبرونشي ديريكتومون في اوكي نجو نمدو هنا قلنا 400 لا بروفوندور تاع الروغار تاعنا لي هو ديزون نبغي نشوفو عندنا الروغار هذا ديريكتومون هذا عندنا دو روغار برك نديرو لونطري هنا نعرفو بلي 400 بلوس 80 صافي مثلا زدنا 10 سنتيمتر ولا 1,30 شوفو ريكوفرمون ها والله نجو روغار دو شوفو راه ديجا ريغلي عندو لا بروفوندور رانا مقيدين بالروغار بويسك هذا راه مخدوم راح نبرونشيو فيه نقولو اوكي ونجو ديسينيوه كليكي هنا 1100 اوكي ونجو سيرمون اوب وهذا هو دوك واش نجو نديرو نشوفو هنا 400 و لا بونت 1,11 عندنا هنا كيف 400 وهذا عندنا 800 بريمير عندنا لي بونت تاوعنا سوفارديوه ومن بعد واش نجو نديرو نجو نستيكيو الحالة نديرو بولي لاين هنا F8 الكولور تاع السيون ليبيسور نتاع 50 نجي نهزها من الوسط نحطها بيبري هنايا هادي سي لا دال نتاع لي روغار شاك روغار نديرولو دال رادي هذا باغ اكزومبل نحكمو من لاكس نجو لاكس هنايا ندير لاكس هنايا كيف لاكس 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 واش نجو نديرو اون فا اجوستي هنا نروحو ل اكسبوزي نديرو برولونجمون تاع هذا لو بوان محبوش يروحو نخدمو بيدينا هنا نديرو اجوستي
كيف هنا. نجو لهنا كيف برولونجمون نتاع لي باروا تاع لي روغار حتى للرادي. نجو ناجستيو هنا. نجو ناجستيو نشوفو هذا هو، ونكملو حتى النهاية، ونقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.